مرحبا أصدقائي. إذا دائما في إطار الموديول ديال Introduction à l'économie S1. كنا دوينا على لا نوسيون دو بوزوان اون ايكونومي، يعني المفهوم ديال البوزوان في ليكونومي. عرفنا سي كوا ان بوزوان ايكونوميك، ان بوزوان نون ايكونوميك. عرفنا يعني بزاف لا نوسيون ديال لي فور بور ساتيسفير هاد البوزوان. عرفنا اللي هما لي بوزوان ايكونوميك اوبجيكتيف، لي بوزوان ايكونوميك سوبجيكتيف. اللي ما شافش الفيديو اللي فات يرجع يشوف الفيديو اللي فات غيعرف هادشي كامل. اذا دابا وصلنا بان البوزوان ماشي شي حاجه اللي ثابته وزاكيه. البوزوان هو شي حاجه اللي نسبيه ومتغيره حسب الزمان وحسب الوقت، donc حسب لو طون وحسب l'espace. Donc à travers l'histoire, à travers le temps, les besoins économiques de l'homme ont beaucoup évolué. Donc عبر التاريخ، عبر الزمن. donc هذاك لو besoin économique ديال الانسان تبدل، تطور، ما بقاش كما هو. Ils ont suivi un mouvement de changement continu. Donc les besoins ديال الناس، الاحتياجات ديال الناس عرفوا واحد التحرك، واحد التغير مستمر باستمرار. دائما لي بوزوان تيتبدلوا. دونك البوزوان ديال واحد الانسان كيعيش في سنه 2021 ماشي هو البوزوان ديال واحد السيد كان كيعيش في القرن 19 ولا في بدايات القرن 20. ماشي نفس البوزوان، يعني الاحتياجات تطوروا. لان دابا ولا محتاج شي امور اخرى ما كانش محتاج لها شحال هادي. دونك pourrait être expliqué par 4 facteurs. دونك كنهضروا دابا على لا ريلاتيفيتي ديال لي بوزوان مع الوقت. دونك اترافير لو طون، عبر الزمن، عبر التاريخ. دونك غادي نفسروا التغير المستمر ديال لي بوزوان بربعه العوامل. إذن العامل الأول، le premier facteur est le niveau de développement économique auquel est arrivé un pays ou l'humanité dans son ensemble. donc أول عامل علاش لي بوزوان تيتغيروا هو المستوى ديال التطور الاقتصادي اللي وصل ليه واحد الدولة أو الإنسانية بشكل عام. إذن مني كان الاقتصاد كانوا الناس كيعيشوا واحد النوع من الفقر، واحد النوع من الهشاشة، ليكونومي بقى ما كاينش واحد التطور اقتصادي، غيكونوا دي بوزوان قلال. مني غيولي واحد النمو اقتصادي غتبدل القضيه. اون افي لي بوزوان ايكونوميك نو بوغي اتر لي ميم سي اون اي دون une société arriérée économiquement ou sous-développée que si on est dans une société industrialisée qui a atteint un stade de développement économique avancé. إذن لي بوزوان ايكونوميك ما يمكنش يكونوا نفسهم في واحد الدولة متخلفة اقتصاديا، واحد الدولة اللي في طريق النمو من دول العالم الثالث مثلا، بقى ماشي دولة مصنعة ودولة يعني بحال الميريكان، بحال فرنسا، بحال الصين، بحال اليابان. او نقولوا اليابان، الصين كاينه في النمو ولكن مازال ما وصلاتش. دونك اون اي دون une société industrialisée. دونك ملي كيكون واحد الشركه، واحد الدوله اللي كتصنع واللي عرفات لا ريفوليسيون اندستريال شحال هادي، واللي افونسات في لا كرواسونس ايكونوميك وفي لو ديفلوبمون ايكونوميك، عندها لو بروغري تكنيك. اذا هنا فاش كتكون الدوله وصلت لواحد المرحله من التطور الاقتصادي اللي هي متقدمه جدا، تيكونوا عندها دي بوزوان مختلفين على هذيك الدوله اللي النمو الاقتصادي اللي التطور الاقتصادي ديالها على قدو. وهنا خصكم تفرقوا ما بين لا كرواسونس ايكونوميك و لو ديفلوبمون ايكونوميك. لا كرواسونس ايكونوميك هو النمو الاقتصادي، هو النسبه بشحال الاقتصاد ديالنا تيتزاد من عام لعام. اما لو ديفلوبمون ايكونوميك هو المرحله ديال التطور الاقتصادي اللي وصلنا لها. دونك لا كرواسونس ايكونوميك الا كانت مزيانه بعد سنوات من هذيك لا كرواسونس ايكونوميك اللي كتكون سوتنابل و دورابل اللي تكون مزيانه، عاد باش كنوصلوا للديفلوبمون ايكونوميك. يعني ماشي مثلا واحد يقول لي الصين كتصنع كدير، انا معاك الصين راه واعره دابا، ولكن دابا الصين هي في واحد المرحله ديال الكرواسونس ايكونوميك، بقى ما وصلاتش لواحد لو ديفلوبمون ايكونوميك باش تنافس مع امريكان ومع مع الجابون الى غير ذلك. ممكن الا بقات غاده بهاد الوتيره ديال لا كرواسونس ايكونوميك غادا توصل ليهم وتفوتهم كاع. داكوغ، دونك هادشي اللي كنقول. دونك il faut dire que
généralement, les sociétés arriérées, dans les sociétés arriérées, les besoins économiques sont peu nombreux et peu diversifiés. Donc هنا كنقولوا بشكل عام بأن في ديك المجتمعات المتخلفة اقتصاديا اللي كتعرف اللي ما متطوراش اقتصاديا، الاحتياجات لي بوزوان ايكونوميك تيكونوا قلال وكيكونوا ما باينين ما منوعينش. Dans les sociétés arriérées, mais au fur et à mesure de l'avancée économique d'un pays ou de l'humanité dans son ensemble, les besoins économiques se diversifient, s'élargissent et l'homme ne se contente plus de besoins élémentaires, se nourrir, se vêtir et se loger. إذن كل ما التطور الاقتصادي كيزيد يزيد القدام، كل ما الدولة كتزيد تولي لاباس عليها وكتولي عندها الثروات وكتنتج كتار وكيولي واحد التطور تقني كتار الى غير ذلك. الشوماج كيقل، الانتاج تيتزاد، كتولي التجاره مع العالم الخارجي مزيانه. يعني كل ما الناس كيولي عندهم قدره شرائيه مزيانه وكيوليو لاباس عليهم، كل ما هادشي تيتزاد في واحد الدوله او لا بالنسبه للانسانيه بشكل عام. هادوك لي بوزوا ايكونوميك تيوليو متنوعين. يعني تنولي باغي بزاف د الحوايج، باغي نخرج نسافر في دي فاكونس، باغي نمشي للسينما، باغي نمشي للريستو، باغي نشري شي طوموبيله في شكل. دونك هادوك لي بوزوان تيشملوا مجالات اخرى كيتوسعوا. كنولي باغي نشري ايفون، باغي نشري طابليت، باغي نشري دي لوجيسيال جداد. دونك لي بوزوان تيوليو كيبانوا دي بوزوان جداد. دونك لوم نو سو كونتونت بلو دو بوزوان. دونك الانسان ما تيبقاش مكتفي غير بهذوك الاحتياجات الاساسيه اللي ضروريه للمعيشه، بحال سو نوغيغ، الماكله، سو فيتيغ واللبس، سو لوجي والمسكن. لا، صافي هو حقق واحد قدره شرائيه عاليه، كاين واحد التطور تقني، كاين واحد النمو اقتصادي، خدام مزيان، كاين الدوله كتزدهر اقتصاديا. اذا هو ولا باغي امور اخرى، يعني البزوان تبدلوا. Donc il commence à en avoir d'autres comme le fait de voyager, de faire du sport, de se divertir, d'accord. Donc هو ولا باغي دي بوزوان اخرين، ما بقاش محتاج غير الماكله الشراب فين يسكن. هو باغي يسافر، باغي يدير سبور، يمشي يدير لا ميسكيلاسيون، يدير اليوغا، ولا باغي انه يمشي السينما، يمشي يتفرج في الكره. يعني ولاو دي بوزوان جداد. دونك سي اون برون ان بيي كوم لا فرانس، خدينا واحد الدولة مثلا بحال فرنسا. En 1860, les Français dépensaient 95% de leurs revenus moyens dans l'alimentation. دونك في 1860 الفرنسيين كانوا كينفقوا 95% من المداخيل ديالهم المتوسطة على الماكلة والابيمون ولو لوجمون، الماكلة واللباس والمسكن. دونك ان سيكل بلو تار، يعني تقريبا واحد القرن، تقريبا في 1960 ملي دازت 100 عام، سي بوزوان نو كونستيتيو كو 70% دو لور ديبونس. يعني في الاول في 1860 95% من الشيء اللي تيربحوا تيخسروا على الماكله واللباس وفين يسكنوا. ولكن في 1960 100 عام من وراها الاقتصاد تطور، كان واحد لو ديفلوبمون ايكونوميك طلع. اذا لاحظنا بان فقط 70%، ماشي 95 90%، فقط 70% اللي ولاو كيخسروها على هذا الشيء، والشيء الاخر كونساكر لو ريست او فواياج او لوازير اي اليجين. يعني هذاك 30% اللي بقات ولاو تيخسروها على السفر، على لي لوازير ديالهم. يعني لي لوازير كيشريو دي مجلات، كيمشيو يسافروا، كيلعبوا الجولف، كيمشي يدير لا ناتاسيون، كيمشي يلعب الفيتنس، كيمشي يدير المسرح، كيمشي ليجيان، يعني كيشري الروايح، يشري الماكياج، داكشي ديال لا بوتي، الحوايج اللي هما ديال لا مود، يعني لي برودوي كوسميتيك اكسيتيرا. دونك البنادم تبدلوا لي بوزوان ديالو. دونك هذا هو العامل الاول، كيفاش ان لي بوزوان تيتغيروا مع الوقت. لي بوزوان تيتغيروا مع الوقت لان هذيك الدول تدير لاباس، كتطور اقتصاديا، الناس كيوليو عندهم فلوس، وبالتالي كيتبدلوا لي بوزوان. باغ كونطخ واحد الدوله اللي كاينه في افريقيا، واحد الدوله فقيره اللي ما عندهاش الموارد، اللي ما عندهاش اللي كتعاني من بطاله وكتعاني من الفقر وكتعاني من الفوارق الاجتماعيه، وهذه
كتكون كتفكر غير في الماكله، الشراب، تلبس، تسكن. يعني كيكونوا ما عندهاش بزاف ديال لي بوزوان واللي متنوعين، لان باقي ما وصلوش لواحد النيفو ايكونوميك باش يبداو يفكروا في حوايج اخرى. كنظن راه فهمتوا هاد الفكره هادي. لو دوزيام فاكتور، العامل الثاني اللي عنده علاقه بالزمن وبلو طون. Le deuxième facteur qui peut influencer l'évolution des besoins à travers le temps est celui des objectifs généraux poursuivis par les sociétés. Donc هنا العامل اللي كيأثر على لي بوزوان ايكونوميك عبر التاريخ وعبر الزمن هو هذيك التوجه العام ديال ديك الدوله. دونك الايديولوجيه ديال ديك الدوله والاحتياجات ديال ديك الدوله. دونك واحد الدوله اشتراكيه ما عندهاش نفس لي بوزوان بحال واحد الدوله راسماليه. واحد الدوله علمانيه ما عندهاش واحد الاحتياج بحال الدوله اللي كتبع الدين. دونك على حساب التوجه والفكره ديال الاحتياج بشكل عام ديك الدوله. بحال مثلا في الدول الاشتراكيه تنحتاجوا لاننا نديروا تاميم ديال الشركات، الدوله هي اللي كتحكم في لا برودكسيون، الدوله هي اللي كتحدد الاثمنه. دونك هنا غيكون الانتاج، الاحتياجات ديال الانتاج مختلفه على في واحد الدوله راسماليه، حيت كاين المنافسه الحره، كاين الثمن كيحدوا السوق، كل واحد من حقه يملك وسائل الانتاج. Donc, ainsi, à un moment donné de son histoire, on peut observer qu'un pays est tourné vers une orientation spécifique. Il peut s'agir de l'agriculture, de l'industrie, comme dans le cas des révolutions agricoles ou industrielles en Angleterre. Donc, مثلا في واحد المرحلة من المراحل كنلاحظوا بأن واحد الدولة معينة تتوجه لواحد التوجه معين. يعني الدولة كتركز على واحد الحاجة. مثلا الدولة كتركز غير على الفلاحة، يعني كتهتم بالفلاحه وكدير مخططات للنهوض بالقطاع الفلاحي والانتاج الفلاحي او الصناعه. وهذا الشيء كما شفناه في الثوره الفلاحيه والثوره الصناعيه اللي بانت في انجلترا. اذا لي بوزوان تيتبدلوا. ملي كنا في الفلاحه كنا كنحتاجوا الارض، كنا كنحتاجوا الفلاحين، كنحتاجوا لهادي، كنحتاجوا اننا نصنعوا الات فلاحيه زراعيه. من بعد ملي مشينا للصناعه تبدلوا الاحتياجات. Donc à chaque fois les besoins économiques suivaient les transformations et s'adaptaient aux orientations générales de la société anglaise. Donc هنا كل مرة هذوك les besoins économiques كانوا كيتبعوا دوك التحولات اللي تتوقع في ديك البلاد، وكانوا تيتكيفوا مع التوجهات الكبرى ديال البلاد. دونك البلاد محتاجة للفلاحة، اذا حتى les besoins économiques تيتماشاو مع ديك التوجه ديال البلاد محتاجه مشات توجهت في الطريق ديال الصناعه والتصنيع الى غير ذلك. اذا حتى لي بوزوان ايكونوميك تيمشيو وتيتكيفوا مع هذاك التوجه ديال البلاد. Donc un autre exemple qui peut illustrer cette situation est celui des ex-pays communistes qui avaient des besoins économiques différents des pays capitalistes. donc كما قلت لكم دونك هذيك الدول الاشتراكيه، الدول اللي كانت في الاتحاد السوفيتي كانت مختلفة على الدول اللي كانت رأسمالية، car ces besoins étaient adaptés aux objectifs poursuivis par ces pays à la fois sur le plan politique et sur le plan économique. donc لا على المستوى السياسي ولا على المستوى الاقتصادي الايديولوجيات والتوجهات ماشي بحال دولة اشتراكية ولا هذه ماشي بحال دولة رأسمالية. اذا كل وحده شنو تحتاج، اذا حتى لي بوزوان ايكونوميك تيكونوا مبدلين في الدول. دونك لو تروازيام فاكتور، دونك هادي العامل الثاني. دونك العامل الثاني اللي كيغير، اللي كيأثر في التطور ديال لي بوزوان حسب الزمن. قلنا العامل الاول هو ديفلوبمون ايكونوميك، العامل الثاني هما لي زوبجيكتيف جينيرو بورسويفي بار لي سوسيتي والتوجه ديال لي سوسيتي. تروازيام فاكتور il lié à l'évolution du goût des individus. دونك العامل الثالث هو العقليه والذوق. الاذواق تتبدل والعقليات كتبدل، لي مونطاليتي. دونك هذوك الناس هذاك العقليات يوقع فيها واحد التغيير والذوق تيوقع فيه واحد التغيير، فلي بوزوان تيتبدلوا. شحال هادي كانوا شي امور هما اللي كيجيو زوينين، هما اللي كانوا على مود، هما اللي كانت العقليه في شكل في السبعينات في الثمانينات ايامات الايبي وايامات دابا حاليا تبدلات العقليه، تبدل المذاق، ولات الناس كيبغيو حوايج اخرى. Donc le troisième facteur est lié à l'évolution des goûts des individus qui sont eux-mêmes fonction des changements opérés dans les mentalités et dans les croyances. Donc العامل الثالث هو هذاك التطور ديال الاذواق. هذا التطور ديال الاذواق جا نتيجه على واحد التغيير في العقليات وفي المعتقدات.
Donc en effet, les évolutions des mœurs qui peuvent apparaître de nouveaux besoins économiques qui n'existaient pas auparavant. دونك كيوقع تغيير في العقليات، كيوقع تغيير في الاخلاق، التغليق، يعني تغيير بحال مثلا شحال هادي المغرب كان عباره عن دوله، كانوا الناس محافظين، العيالات كانوا كيلبسوا الحيك وكيديروا النقاب، فهمتيني، كنعيشوا في واحد الاطار ديال مجتمع اسلامي عربي محافظ. اذا العيالات ما كانوش كيحتاجوا يشريو دي ميني جيب، كيحتاجوا يشريو الحوايج عريانين ويخرجوا بالماكياج بزاف ويمشيو يريحوا في القهاوي، حيت العقليه في ديك الوقت كانوا ديك الساعه كيشوفوا شي بنت بحال هكاك ما كتعجبهمش. دابا لا، دابا العقليات تبدل، بنادم المونطاليتي ديالو تغيرات. كنشوفوا بنادم ولا تيخرج ولا تيلبسوا الحوايج خفاف، تيديروا الماكياج، كيريحوا في لي كافي. يعني المونطاليتي تبدلت. شحال هذه كانت عيب المراه تهز الكارو مثلا، دابا ولات عادي. دونك لي مونطاليتي تبدلوا، بما ان لي مونطاليتي تبدلوا حتى لي بوزوان ايكونوميك تيتبدلوا. دونك Donc maintenant, au Maroc, au début du siècle dernier, aller à l'été à la plage en famille ne constitue pas une habitude du Maroc. Donc مثلا في المغرب في بداية القرن العشرين، دونك في الصيف انك تمشي انت وعائلتك للبحر وتمشيو لا بلاج، هذه ما كانش واحد القاعده. المغاربه ما كانوش كيمشيو بحال غادي انت والعائله ديالك وكتمشي للبحر ولا بلاج وكتريح ودير لومبر وتعوم في البحر وتبقى تما. هاد القضيه ما كانتش في العشرينات من القرن، فاش يلا بدا القرن العشرين، هاد القضيه ما كانتش. Or, actuellement, cela constitue un besoin économique auquel les familles consacrent un budget particulier. دابا هاد القضيه ديال ان بنادم تيمشي تيتبحر مع راسو مع العائله ديالو ولا ان بوزوان ايكونوميك، حيت العقليه تبدلت. اذا ولا ان بوزوان ايكونوميك، فالناس ولاو كيديروا ميزانيه كيخصوها غير لهاد التبحيرات ويخرجوا ويمشيو اون فامي. دونك ما بقاش بحال شحال هادي. دونك العامل الثالث اللي أثر في التغير ديال لي بوزوان ايكونوميك عبر الزمن هو لو شونجمون في لي غو ليفوليسيون في لي غو و لو شونجمون في لي مونطاليتي. دونك العامل الاول هو لو نيفو دو ديفلوبمون ايكونوميك، العامل الثاني هو لي زوبجيكتيف جينيرو بورسويفي بار لي سوسيتي، يعني التوجه ديال لي سوسيتي. العامل الثالث هو ليفوليسيون دي غو اللي ناتج على واحد الشونجمون في لي مونطاليتي. العامل الرابع اللي تيجيني منطقي هو ايضا هو لو بروغري تكنولوجيك او التقدم التقني او التكنولوجي. لو كاتريام فاكتور اي لو بروغري تكنولوجيك. دونك العامل الرابع هو التطور التكنولوجي او التقني. Il s'agit des découvertes techniques, des innovations technologiques que l'homme a réussi à atteindre et qui ont des influences sur les besoins économiques. دونك هنا هذوك الاكتشافات التقنيه والتطور التكنولوجي اللي نجح يوصل ليه الانسان، وهذا الشيء عنده تاثير على لي بوزوان ايكونوميك. دونك افون لا ريفوليسيون اندستريال، قبل الثوره الصناعيه اللي غادي نشوفوها ربما غتقراوها في لي بروبليم ايكونوميك اي سوسيو في اس 3، لي بوزوان ايكونوميك دو لوم ايتي روديمونتير. دونك شحال قبل ما تكون الثوره الصناعيه، قبل ما يبانوا مجموعه من الالات ومجموعه من الامور اللي ما كانتش قبل ما الثوره الصناعيه، الاحتياجات ديال الانسان كانت قليله، كانت محدوده، كانت ليميتي. دونك بو نومبر كانت قليله، ما محتاجش لشي حاجه. دونك اي سورتو ils n'ont pas évolué depuis longtemps. دونك والاحتياجات كانوا قلال ومحدودين وما تطوروش واحد المده. دونك اور le bouleversement qui s'est produit avec la révolution industrielle, il a découvert d'un autre يعني la découverte d'un autre important nombre important d'outils. دونك مع الثوره الصناعيه وبانوا الات وبانوا ادوات كثيره. Donc de machines comme le machine à vapeur بحال مثلا الآلة البخارية إلى غير ذلك. C'est cette dernière qui est à l'origine d'autres inventions comme celle du train. Donc هاد الآلة البخارية اللي هي كانت في الأصل ديال الاختراع مجموعة من الأمور بحال القطار، بحال لا voiture, les avions, الطوموبيلات، الطائرات، ce qui avait créé ainsi de nombreux besoins économiques pour l'homme. Donc جات الثورة الصناعية،
والثورة الصناعية بانوا آلات، بانوا أدوات، بحال الآلة البخارية اللي أدات لظهور القطار، الطائرات، السيارات. هادشي خلق دي بوزوان ايكونوميك جداد ما كانوش. دونك nous pouvons citer également l'enchaînement célèbre, la photographie, le cinéma et la télévision. ممكن ايضا كمثال نشوفوا هاد السلسله ديال فاش بانت التصوير، السينما والتلفازه. يعني بانوا دي بوزوان اللي ما كانوش شحال هادي. دابا اي واحد محتاج تكون عنده التلفازه في الدار، بنادم ولا محتاج ياخذ تصاور، محتاج يمشي للسينما. دونك هاد لي بوزوان ما كانوش اصلا، ولكن مع التطور التكنولوجي والتطور التقني بانوا دي بوزوان جداد. Donc هنا trois inventions qui ont à chaque fois créé de nouveaux besoins économiques pour l'homme qui n'existaient pas auparavant. Donc هنا بخلاصة هو أن العامل الرابع هو الفاكتور ديال لو بروغري تكنيك أو لا لي زانفونسيون تكنولوجيك. مني تيكون تطور تقني واختراعات تكنولوجيه، هادشي كيخلي احتياجات جديده تتبان اللي ما كانش عندنا. تنوليو محتاجين لديك الطوموبيل هي ما كانتش اصلا، تنوليو محتاجين لديك التلفازه هي ما كانتش اصلا. دونك هادو هما العوامل اللي تاثروا على لي بوزوان ايكونوميك عبر الزمن، اللي هما لو ديفلوبمون ايكونوميك، changement في les facteurs généraux poursuivis par les sociétés, changement في les mentalités ou في le goût, au changement l'évolution technique, le progrès technologique. D'abord غنشوفوا la relativité des besoins économiques par rapport à l'espace. Donc النسبية ديال les besoins على حساب البلاصة. Donc كل منطقة، كل كيان جغرافي، كل بلاصه، كل جهه عندها دي بوزوان خاصين بالجهه، بالظروف الطبيعيه والظروف الثقافيه والظروف الجغرافيه ديال ديك الجهه اللي فيها. دونك الناس اللي ساكنين في الجبل ما عندهمش نفس الاحتياجات بحال الناس اللي ساكنين في الصحراء، ما عندهمش نفس الاحتياجات بحال الناس اللي ساكنين حدا البحر، ما عندهمش بحال نفس الاحتياجات بحال الناس اللي ساكنين. اذا على حساب انت فين كاين. دونك سي اون ليس لو كوتي دو فاكتور، دونك هنا صافي سالينا مع الجانب ديال عامل الزمن. عامل الزمن قلنا فيه 4: ديفلوبمون ايكونوميك، لي زوبجيكتيف جينيرال دي سوسيتي، ليفوليسيون دي غو والفاكتور تكنولوجيك. دونك هذيك بان لي بوزوان والتغير ديالهم عبر الزمن. دابا كنشوفوا عبر ليسباس، عبر المكان. لي بوزوان ايكونوميك بوف être influencés par l'espace. دونك لي بوزوان ايكونوميك تيتاثروا بالاسباس، بالمكان اللي حنا فيه، بالفضاء اللي حنا فيه. انسي si on change de pays on peut remarquer que les besoins économiques changent. دونك هنا الا بدلتي غير من مشيتي من المغرب ومشيتي للسويد، غتلقى بان لي بوزوان ايكونوميك راه تيتبدلوا اوتوماتيكمون. داكشي اللي محتاجين ليه المغاربه ماشي هو اللي محتاجين ليه السويديين ولا اللي محتاجين ليه الاثيوبيين. Mais parfois à l'intérieur d'un seul pays, malgré le fait qu'il s'agit de la même culture, de la même origine ethnique, de la même religion. Donc بعد مرات كيكون تغير في لي بوزوان ايكونوميك داخل نفس الدوله، واخا تيكون نفس الثقافه ونفس العرق او لا نفس الدين. Donc les besoins économiques peuvent varier d'une région à une autre. Donc من جهه بحال مثلا جهه سوس ماسه لي بوزوان ديالهم مختلفه على الجهه ديال الساقيه الحمراء. داكوغ. دونك هنا à titre d'exemple اللي خدينا مثال au Maroc dans la région du Moyen Atlas، في الأطلس المتوسط. Donc à cause du climat très froid en hiver, il y a le besoin économique de se chauffer qui devient beaucoup plus nécessaire que dans d'autres régions du Maroc. مثلا الناس ديال الأطلس اللي تيعيشوا في الأطلس المتوسط تيكون عندهم البرد بزاف في الشتاء، تيطيح الثلج وتيكون البرد. اذا كيولي عندهم واحد لو بوزوان ايكونوميك ديال انهم باش يدفاو، باش يجيبوا الحطاب ويجيبوا الشلاخ وداكشي باش يدفاو. هاد لو بوزوان ايكونوميك تيكون اهم منه في دي ريجيون اخرين، بحال مثلا الناس اللي تيعيشوا في كازا، تيعيشوا في غابه، تيعيشوا في شي بلايص اللي ما فيهمش درجه الحراره منخفضه بديك الحده. دونك ما تيكونش عندهم ان بوزوان ايكونوميك باش يقلبوا على الحطب وعلى الشلخ بواحد الطريقه باش انهم يدفاو، كيكونوا عاديين. باغ كونط هذوك الناس اللي تيكون درجه الحراره منخفضه بزاف تيكون عندهم هذاك لو بوزوان ايكونوميك اللي عنده علاقه بالاسباس فين كاينين هما،
تيحتاجوا انهم ياخذوا هذاك الحطب. Donc, il y a besoin économique. Donc, on peut dire alors que l'espace, par sa diversité culturelle, religieuse, sociale, ethnique et climatique, rend les besoins économiques variables d'un pays à un autre, d'un continent à un autre, d'une religion. Donc, احنا دابا خدينا l'espace وعلاقته بالمناخ بالبرد. راه كاين بزاف ديال لي بارامتر على حساب الثقافة، على حساب الديانة، على حساب العرق، المجتمع الى غير ذلك. اذا هنا كيخلي هذوك لي بوزوان ايكونوميك متغيرين ومختلفين من بلاصه لبلاصه، من قاره لقاره، ومن جهه لجهه. غير واحد البلاصه كيعبدوا واحد الاله في شكل وكيحتاجوا واحد النوع ديال البخور، واحد النوع ديال الادوات، وبلاصه اخرى مسلمين واخا هما في نفس الدوله. مثلا في الهند هذوك الناس اللي في البلاصه اللي فيها المسلمين ما تيحتاجوش يشريو داك لي زوبجي، حيت لا ريليجيون مبدله، لا كولتور مبدله اكسيتيرا. دونك اصدقائي، شفنا شنو هو لو بيزوان ايكونوميك، وقلنا بان لو بيزوان ايكونوميك تيحتاج واحد لي فور عنده علاقه بلا غارتي. وشفنا بان كاين لو بيزوان اوبجيكتيف و لو بيزوان سوبجيكتيف تتقراهم. ودابا شفنا بان هاد لي بيزوان راهم نسبيين ومتغيرين حسب الزمن، يعني وحسب المكان الجغرافي. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. بالتوفيق والى اللقاء.